السلام عليكم ورحمة الله. الصراحة مش عارفة ابدأ الفيديو ازاي بعد زيادة اسعار الفراخ الغريبة اللي حاصلة الايام دي. المفروض كده الواحد يروح بس ياخد صورة مع الفرخة ويمشي على طول، ما نشتريش الفراخ بالاسعار دي ابدا. على العموم عندنا كده 3 صدور، هنحاول ان احنا نعصرهم عصر كده، نحاول نطلع منهم كمية تفريزات محترمة باقصى شكل كده. هنطلع كذا وجبة باذن الله، وكلها وجبات الاطفال بتحبها جدا وبتطلبها من بره. فيلا بينا نبدأ الفيديو ونشوف هنطلع معانا ايه. زي ما انتم شايفين كده طلعت من الثلاث صدور طبقين كبار من الاستريبس، وكمان 15 قطعة من برجر الفراخ، كمان البرجرايه كبيرة. وعملت كمان طبق ده فيه مكعبات متبلة كده من الفراخ، هنعمل بيهم حوالي 4 بيتزات كبار. تعالوا بقى نشوف هنقطع الفراخ ازاي. انا بقطع الفراخ كده جزئين زي ما انتم شايفين، باخد الحته الفليتو دي بخليها للستريبس، وبقطع الجزء الطويل ده شرايح اهو للستريبس، بتكون طويله وفيها لحم شويه. انا صراحه بفضلها عن البانيه، بترمي اكتر من البانيه، وكمان بتبقى فيها لحم كده وطعمها احلى من البانيه صراحه. بعد كده اللي انا بلاقيه بقى مش مظبوط شويه معايا او مهري او حاجه في صدر الفرخه بسيبه، ده هفرمه للبرجر. بعد كده بحاول ان انا اطلع مكعبات صغيره كده زي ما انتم شايفين، دي اللي هنعمل منها البيتزا. هنتبلها كده تبقى جاهزة، هنشوحها على طول لما نيجي نعمل البيتزا. هكمل بقى تقطيع الفراخ كلها كده وهوريكم الكمية في الاخر. ودي كمية الفراخ اللي طلعت معايا. لو قسمناها مثلا على أسرة متوسطة 4 أفراد، الاستريبس ده هيطلع لنا طبقين كبار هيبقوا وجبتين، وكمان البرجر ده هيطلع لنا 15 قطعة ممكن يتعمل برضو على وجبتين. وكمان الفراخ بتاعة البيتزا دي هتعمل لنا 4 بيتزات كبار. تعالوا دلوقتي نشوف هنعمل البرجر ازاي. معايا كده حوالي كيلو من صدور الفراخ المفرومه اهو. انا كنت بتبل البرجر بالتوابل اللي هي البودر بس الجافه بس، بقيت بضيف له بقى بصلايه كبيره، وكمان فلفل الوان، نص فلفلايه احمر كده ونص فلفلايه اصفر. فرقت جدا في الطعم، خلت البرجر في حته تانية، خليته مسكر كمان، وكمان زودت الكميه. غير ان هي فرقت في الطعم جدا، زودت كميه البرجر كمان. تعالوا بقى نشوف المواد الجافه اللي معايا هنا معلقه صغيره من الملح، معلقه صغيره من الفلفل الاسود، معلقتين صغيرين من مرقه الدجاج الفوريه، معلقه صغيره من الجنزبيل، ومعلقتين من بهارات البرجر، وكمان معلقه من الثوم البودر، معلقه من البصل البودر، معلقه من البابريكا، ومعلقه كبيره من الصويا صوص، ومعلقه كبيره من دبس الرمان، ومعلقتين من الكاتشب. والثلاث حاجات الاخرانيين دول لو مش موجودين مش هيوقفوا الدنيا خالص. تعالوا بقى بعد ما ضربنا كده البصل والفلفل في قلب الكبه وحطيناهم على الفراخ، هنضيف مكون مهم جدا جدا، وهو اي مادة دهنية عندنا مثلا مكعبين زبدة هنسيحهم ونحطهم كده، مثلا معلقتين سمنة، عندنا ليا ضاني نحط عليها مثلا، نسيح شوية ليا كده قد معلقتين كبار ونحطهم. المادة الدهنية بتفرق جدا مع البرجر، لان الصدور بتبقى ناشفة ما فيهاش اي دهون. وهنا انا حطيت معلقة كبيرة مليانة من الدقيق علشان تربط معايا بس البرجر. وكمان هحط معلقة صغيرة كده مليانة من البيكنج باودر، بتفرق بقى ان هي بتخلي البرجراية هشة كده مش مكتومة معايا. وهنضيف بقية التوابل البودر بتاعتنا. طبعا في ملحوظة مهمة عاوزة اقول لكم عليها، ان احنا لازم نبقى مصفيين الفراخ دي كويس جدا جدا قبل ما نضربها في الكبة، علشان خاطر ما تبقاش سايلة معانا كده. انتوا بعد ما حطيتوا التوابل ومعلقه الدقيق اللي هنربط بيها، لو حسيتوا ان الفراخ تحسوا انها سايله شويه او مش متماسكه قوي، ما تضيفوش دقيق خالص. كل ما هتضيفوا دقيق البرجر هيطلع مكتوم معاكم ومش هيطلع احلى حاجه خالص. فيسيبوها كده، هنحطها بس في التلاجة لمده ربع ساعه قبل ما نبدا نشكلها، هتظبط معانا تماما. ما نحاولش ان احنا نضيف دقيق كتير، لان الدقيق كتير هيخلي البرجرايه مكتومه وبتشد معانا كده. هنحطها في التلاجة ترتاح قبل ما نشتغل فيها دلوقتي. انا بجيب اكياس التلاجة العادية خالص دي، واقوم جايه مقصقصه بقى التلات جوانب كده من على الحرف اللي هم مقفولين دول، وباخدها كده قصه من النص، بتطلع معايا قطع مربعه كده على قد البرجرايه. تمام، باخدها كده، باخد قطعه واحطها جوه غطا البرطمان ده. انا ما عنديش مكبس البرجر، فعادي اتصرفت حطيت في غطا البرطمان. بعد كده هنقوم جايين بقى حاطين كيسه تانية من فوق، ونبدا ان احنا نكبس البرجرايه كويس جدا زي ما انتم شايفين. على فكره حجمها كان كبير جدا، انا لما جبت كمان الكايزر لقيته حجمه صغير جدا عن حجم البرجرايه. يعني انتوا لو قللتوا الحجم عن كده شويه
هيطلع معاكوا عدد اكبر. يعني دي طلعت معايا 15 واحدة، هي ممكن تطلع معاكوا كتير لان كان حجم البرجرايه كبير زي ما انتوا شايفين كده. انا كده حطيت في كل طبق حوالي 8 قطع، 4 من يمادي و4 من يمادي. وهنبدأ بقى نعمل مع بعض توابل التشيكن ستريبس. معايا كده معلقه صغيره من الجنزبيل، معلقه صغيره من الثوم البودر، معلقه صغيره من البصل البودر، معلقه من البابريكا، معلقه صغيره من الملح، ومعلقه صغيره من الفلفل الاسود، ومعلقه من الزعتر، ومعلقه كبيره من مرقه الدجاج الفوريه. خدوا بالكم التوابل دي كلها لو اشترينا ب5 جنيه من كل حاجه كده هنملى العلب اللي عندنا، وهنعمل منها وجبات كتير والله بتفرق جدا في طعم الحاجه. هنضيف كده التوابل اللي احنا قلناها من كل حاجه معلقه، وهنبدا ان احنا نخلطها كويس. وبعد كده هنقسم التوابل دي لجزئين، جزء هنحطه على تتبيله الفراخ، والجزء التاني هنحطه على الدقيق اللي هنعمل بيه الكفر للستريبس قبل ما نقليه. خلاص انا قسمتهم كده على جزئين، خدت جزء اهو منهم، هضيف عليهم مع كوبايه كبيره من الزبادي وكمان 2 من عصير الليمون. انا ما بحطش للستريبس خل، بس الزبادي ده ممكن نستبدله باللبن الرايب، بس صراحه هو بيطلع احلى بالزبادي. تمام، هضيف كده كوبايه الزبادي وهعصر عليها كمان الليمونتين، وهحط التوابل اللي هي البودر اللي احنا خلطينها دي، وهبدا ان انا اضربهم كويس جدا. وهجيب بقى الستريبس اللي احنا مقطعينه وهنحطه كده في التتبيله حوالي 2-3 نسيبه كده في قلب التتبيله في التلاجة. وهنشوف دلوقتي هنعمل ايه تاني مع بعض. محتاجين بقى للكفر اللي احنا هنعمل فيه الستريبس ده، هنقليه فيه كوبايه من الدقيق الابيض العادي، نص كوبايه من دقيق الذره الاصفر، وكمان ربع كوبايه من النشا. هيبقى كده معايا كوبايه دقيق ابيض عادي، نص كوبايه دقيق ذره، ربع كوبايه من النشا. دقيق الذره بيخلي الستريبس كريسبي كده معايا، والنشا بيقلل ان هو ياخد لون بسرعه في قلب الزيت فيستوي من جوه كويس. معايا كمان بقيه التوابل اللي احنا كنا عاملينها مع بعض اللي هي نص التوابل، وكمان هحط كده رشه صغيره من الملح علشان الكفر ما يبقاش محتاج ملح، وهزود معلقه صغيره مليانه من البيكنج باودر، هتخلي برضو الستريبس هش معايا كده وكويس. هنضيف بقى كل المواد دي مع بعضها وهنخلطها كويس جدا. ممكن ان احنا نسيبها كده في قلب البولة ونحط قطعة الستريبس ونفضل نحرك فيها كده بايدينا كذا مرة لحد ما تاخد الكفر كويس. وانا كمان بفضل ان انا احطها في كيس كده، افضي الكميه كلها في كيس، واجيب شويه كده من الميه لو الكفر مش شارب من التتبيله، لو الستريبس مش شارب من التتبيله كويس علشان يشيل الكفر اكتر، فببلها كده في قلب الميه بحاول ان انا احط كده هوا في قلب الكيس عشان يبقى منفوخ معايا، وابدا ان انا ارج الكيس ده كويس جدا جدا كذا مره كده لحد ما الستريبس ياخد الكفر بتاعه بشكل كويس. طبعا انا بفضل ارج في الكيس كده حبه كويسين. بعد كده بنفض قطعه الفراخ دي، باخدها بقى انفضها كده كذا مره. هي النفضه دي بقى بتخلي شكل الستريبس اللي هو احنا عارفينه اللي بيبقى متشقق ده كده بيدينا الشكل ده. تمام. انا بفضل صراحه ان احنا لو هنشيل الستريبس ده في الفريزر نخزنه، افضل اشيله وهو في الزبادي والليمون، يعني بالتتبيله بتاعته، احطه كده في اطباق واشيله في الفريزر، وابقى مخليه كيس الكفر ده عندي. اطلع الستريبس يفك، وقبل ما اجي اقليه احطه في الكفر، بيطلع مقرمش اكتر معايا، غير ما كمان ان احنا نحط عليه الكفر كده وندخله الفريزر. بس بالفرض ان احنا برضو لو دخلناه الفريزر مش هيطلع وحش برضو. لو دخلناه هنطلعه بقى نقليه ازاي؟ هنقليه في زيت يكون سخن، وبعد ما نضيف الستريبس وهو متجمد، يعني احنا لسه مطلعينه من الفريزر، هنطلعه وهو متجمد نحطه في الزيت السخن ونهدي النار عليه. نهدي النار 5 دقايق كده ياخد سوا من جوه ويفك، وبعد كده نعلي النار تاني بحيث ان هو ياخد القرمشه في الاخر بقى. الستريبس ده بقى ممكن نعمله مع كريب، ممكن نعمله مع حتى مكرونه بصلصه، اي حاجه. انا كنت عامله معاكم فيديو الكريب قبل كده لو حابين ترجعوا له. يلا بقى نتبل الفراخ بتاعه البيتزا بطريقه سهله جدا. معايا نص معلقه من كل التوابل اللي انا هقولها دي، نص معلقه صغيره من الملح والفلفل الاسود والزعتر، الثوم البودره والبصل البودره والبابريكا وبهارات الفراخ، ومعايا معلقه كبيره او معلقتين كبار من الزيت. بعد كده بقى نحط الفراخ دي 2 ساعة كده تتبل في التلاجة. لو هنشتغل بيها على طول مش هنحطها في الفريزر. لو هنشتغل بيها على طول هنسخن بقى طاسة نخليها سخنة جدا على النار. بعد ما نسخنها ننزل بقى ندي صدمة للفراخ دي على طول علشان ما تنزلش المية بتاعتها.
وانا كنت عامله معاكم فيديو البيتزا قبل كده، تقدروا ترجعوا له. كده يبقى خلصنا فيديو التفريزات بتاعتنا. من 3 صدور طلعنا ما شاء الله كميه كبيره، اللهم بارك، كذا وجبه وكذا كذا كمان صنف. يا رب يكون فيديو النهارده عجبكم. لو الفيديو عجبكم واستفدتوا منه لو بحاجه بسيطه جدا، اضغطوا لايك للفيديو واشتركوا في القناه. وما تنسوش يا جماعه نفضل ندعي اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء يا رب. وما ننساش ان احنا نفضل نصلي على اشرف خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.